السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حنا تسنينا دابا صافي 10 مينوت، تسنينا الناس دابا غادي نبداو واخا الناس ما دخلوش كاملين. مي اون فا كومونسي. Je commence par vous remercier d'être là, d'être présent. Alors تنشكركم بزاف لأنكم حضرتوا، لأنكم parce que vous êtes intéressés et motivés aussi pour qu'on s'entraide, pour qu'on puisse accompagner positivement nos enfants. كيف ما تتعرفوا, comme on vous a informé, je vais parler et en arabe et en français parce qu'il y a des gens qui ne comprennent pas l'arabe, qui sont des étrangers معنا, et des parents d'élèves qui sont c'est des étrangers. Il y a aussi des Marocains, bien sûr, qui ne comprennent pas le français, c'est des arabisants. Alors je vais غادي نتكلم بالعربية وبالفرنسية. إذا موضوع المداخلة ديالنا اليوم وهو ensemble pour le bien-être de nos enfants et pour une réussite scolaire de nos élèves. إذا جميعا الموضوع لو سوجي ديالنا وهو جميعا من أجل طفل متزن ومتفوق دراسيا. هاد لو سوجي هذا on l'a choisi parce qu'on a remarqué, on a établi des remarques suivant les rendez-vous qu'on a eu avec des parents d'élèves et suivant les comptes rendus que j'ai pu recevoir des enseignantes et des enseignants. حاولنا باش نعطيوكم un coup de main وباش نتوما تعطيونا un coup de main. On va s'entraider, on va s'impliquer ensemble في العمليات التعليميه التعلميه ديال التلاميذ ديالنا اللي هما الاطفال ديالكم. اذا كيف ما كتلاحظوا, comme vous remarquez, ce triangle il s'appelle le triangle d'apprentissage. Ici, si chaque personne dans ce triangle fait son travail correctement, c'est la réussite. Et comme vous voyez, ce triangle d'apprentissage, il comprend 3 parties. On a l'enfant qui est au centre. إذا عندنا هذا المثلث هذا فيه 3 لي بارتي, فيه 3 الأطراف. كاين الطفل, يا لونفون, كاين لونسينيون وهو المدرسة, وكاين لي بارون وهو أمهات أباء وأولياء التلاميذ. إذا إلا بغينا لونفون, إلا بغينا هذا الطفل هذا يعني نعطيوه واحد المساعدة متكاملة وإيجابية pour qu'on puisse donner à l'enfant une entraide et un accompagnement مصاحبة, un accompagnement positif et complet et efficace. Il faut impliquer et l'école et les parents. خصنا نضمنوا l'implication, نضمنوا المساعدة ديال المدرسة و أنا ما قلتش أو الآباء وأمهات التلاميذ. إذا هاد لو تريونغل هذا تيعني لينا بزاف الحوايج, تيعني بأننا حنا كلنا في خدمة الطفل. هاد القضية هذه إلا فهمناها مزيان ما غنتعبوش, لأننا عندنا اون ميسيون, واللي عنده اون ميسيون ما خصوش يعيا وما خصوش يتشكى, ما يقولش عييت ولدي عياني, ولا ان انسينيور يقول لك انا عييت من هذا التلميذ ما بغاش, ولا il faut essayer et réessayer et réessayer باش نوصلوا للهدف ديالنا وهو طفل متزن ومتكامل. Alors il faut qu'on œuvre ensemble pour l'épanouissement et le bien-être de l'enfant et pour une scolarité réussie et excellente pour nos élèves. Pendant cette rencontre, je vais commencer par parler des besoins fondamentaux chez l'enfant. En deuxième lieu, comment aider un enfant à faire ses devoirs à domicile. Et à la fin, et en troisième lieu, comment accompagner efficacement nos enfants pendant les évaluations et les examens scolaires. إذا في هذه المداخلة غادي نتكلم على الاحتياجات الأساسية عند الطفل. ثانيا, كيفاش غادي نصاحب ولدي أو لا بنتي
ونعاونو باش يدير لي دوفوار ا دوميسيل، يعني الواجبات المنزليه. ثالثا غادي نتكلموا على كيفاش نصاحبوا بفعاليه اطفالنا. كنقول اطفالنا، ملي تنقول اطفالنا راه تنعني الاباء، ملي تنقول التلاميذ راه تنعني المدرسه. اذا كيفاش كنصاحبوا بفعاليه اطفالنا باش يوجدوا pour préparer les évaluations. Quand je dis les évaluations, c'est les contrôles, les évaluations ou l'examen scolaire. Alors, كيف ما لاحظتوا هذا العام on a eu une rentrée scolaire spéciale, très spéciale même, parce que ماشي حيت parce qu'il y a que le Covid on l'a eu l'année dernière. On s'est habitué plus ou moins, on s'est habitué à la pandémie, mais cette année la rentrée avant la rentrée on a 3 grands mois de vacances. يعني nos enfants ils ont eu 3 grands mois de vacances. Et c'est pas évident de gérer un enfant pendant 3 grands mois. Et comme vous savez tous, la plupart des papas et des mamans travaillent. C'était très difficile et pour l'enfant et pour les parents de gérer هاد العطلة اللي كانت كبيرة بزاف، كانت صعيبة بالنسبة للتلاميذ، بالنسبة للأطفال وبالنسبة للآباء. Alors هنا on a remarqué، لاحظنا لا كيف ما قلت من ناحيه الاباء اللي كانوا تشكاو بزاف، تيقول لك انا جو ريكوني بلي مون انفون، تيقول لك انا ولدي ما بقيتش تنعرفو، غير تنسخرو تيمشي وتيرجع تيقول لي اشنو قلتي لي. ما لي زونفون اي سون ديفوني تري بيرتوربي، ما بقاوش تيركزوا، بقاش عندهم التركيز، اي سون تري ديكونسونطري، سون تري بيرتوربي هاد لي زونفون هادو. من ناحيه الاساتذه تيقول لك اودي nos élèves ils sont très réticents, ils veulent plus travailler, ils viennent ici juste pour jouer. Quand on essaie de les intéresser, ils sont très déconcentrés. On a commencé à demander à droite et à gauche avec الاستاذات تيسولوا التلاميذ ديالهم، حنا تنحاولوا نفهموا شويه من لي بارون هذا. on a décelé، ما نقولش des failles, mais on a décelé des choses qui étaient alarmantes وبغينا نشاطروهم معكم. On a voulu partager avec vous هاد les remarques هادو pour qu'on puisse ensemble، كيف ما تنقول دائما من الاول، ensemble خاصنا جميعا نتعاونوا باش pour remédier لهاد le problème هذا. La première des choses, abus du téléphone. Comme vous voyez, l'enfant il est très concentré. La concentration, هذا التركيز هذا on le trouve pas ما بقيناش نلاحظوه quand on raconte une histoire à l'enfant ou là quand on commence à lui parler de nos souvenirs. L'enfant il a établi واحد la relation très intime avec le téléphone et les portables et les tablettes, pardon, et les PC bien sûr. Autre chose, enfant déconcentré et perturbé. L'enfant en classe هذا هو الحال ديالو. انا ما تنقولش تنقول لا بلوبار دي زونفون ولاو ديكونسونطري، حتى هما ils souffrent, ils fournissent beaucoup d'efforts pour se concentrer. C'est pas de leur faute, il faut pas leur en vouloir، راه ماشي الخطا ديالهم. هاد لا ديكونسونطراسيون ماشي تنغوتوا عليه، علاش ما انا تنسخرك ما تديرش، الاستاذه تتقول لي ملي تنعطيك هذا ما تديرهاش، ولا tu me dis j'ai mal je peux pas écrire، حتى يديهم ما بقاوش كيقدروا يكتبوا. يعني ولا ان بروبليم بسيكوموتور اوسي. لونفون اللي تيجلس بزاف يبوج با اسي، هذا سي ان فري بروبليم. الوغ هنا الحاجه اللي غنقدر نقول لكم وهو ابوليسي لي تيليفون لي بورطابل لي تابليت لي بيسي. الله يخليكم منعوا على وليداتكم هاد لي زوتي هادو. سي تري ديفيسيل سكو جو فو دوموند، صعيب هادشي اللي تنقول لكم. حيدوا لي بورطابل. غتقول لي وا سي فاسيل ا دير، وي سي فاسيل ا دير، راك تخرج، مي جو سي كو سي ديفيسيل. il faut commencer. كندير ان اوبجيكتيف، نحدد واحد الهدف مع الولد ديالي، تنقول له ولدي هاد لو بورطابل راه ما غتبقاش تاخذو الا كان هو مدمن عليه. مدمن سي بوكو دير، سي ان بو فور. الا كان تياخذو واحد الساعه في النهار، غنقول ليه من هنا ل 15 جوغ غادي تبدا تاخذو غير، من هنا ل 20 جوغ غتبدا تاخذو غير 15 مينوت. من هنا راه من بعد غادي نحيدو، غتخلي غير الويكاند، والويكاند اي اونكور الويكاند تياخذو ساعه في النهار، ما تياخذش بلوس.
Alors, هنا, que faire? C'est le grand point d'interrogation. اشنو غادي نديرو مع هاد الوليدات باش يتبعوا معنا في القسم وباش يقدروا يتبعوا معكم حتى في الدار، حيت هي دي بارون اللي جاو تيقولوا لي مون انفون il refuse de faire ses devoirs. شنو غندير معاه؟ ماشي ان بارون، ماشي جوج، ماشي اون مامون، ماشي جوج. Plusieurs parents sont venus me voir, ils m'ont dit mon enfant il veut plus faire ses devoirs, alors que nous on donne pas assez, beaucoup de devoirs, on donne que le week-end et les mercredis. À part le week-end et le mercredi سنعطيو غير la lecture. وهنا الله يخليكم واحد الاساتذه ديالنا والاستاذات طلبوا مني، قالوا لي اودي il faut inciter, il faut encourager les parents ونطلبوهم باش يردوا البال لا ليكتور لما تعطيوهاش حقها. لا ليكتور سواء في العربيه سواء في الفرنسيه سواء في الانجليزيه راها مهمه، راه هي اللي هي اللي كتعطي لا ستركتور سكوليت، راه هي السكوليت ديال اللغه. راه لما كانش لونفون تيقرا باغ اكزومبل لا ميتريس تقول بور لو لير باج 10 باغ اكزومبل، لونفون تيجي تقول لي قريتي؟ وي قريت صافي سي بون اي فو سيني. لا، علموا لي زونفون انهم يعطيو اهميه للقراءه. القراءه راه ملي تيقرا اليوم وغدا وبعد غدا premièrement il acquiert واحد لو فوكابولير très intéressant et très riche. ثانيا لا ستركتور دو لا لونغ، لا سانتاكس تتكون عنده، تتولي لا فراز عنده تيفهم هاد لا فراز، تيبدا يعاود داكشي اللي قراه، راه تيتخزن وتيتخمر وتيبقى ان تكست مورا ان تكست مورا ان تكست مورا ان تكست. ملي تيبدا يتكلم وتيدير اون برودكسيون ايكريت تيعطيك اون برودكسيون ايكريت تري اليغونت. بوركوا؟ علاش؟ حيت قرا بزاف. القراءه راه مهمه. اذا نعوضوا البورطابل بليستوار سي تري ديفيسيل. عاوتاني جو لو غودي ما ساهلاش باش تعطيه اون هيستوار وتحيد عليه، مي بداو نتوما تقراو. الوغ سيل فو بلي شي واخا جو في غي سومبلون، جو في سومبلون جو برون اون هيستوار، انا ما باغيش نقرا مي جو لو في بور مون انفون. اون ا اون ميسيون كيف ما قلت لكم، وهاد لا ميسيون هادي ما خصهاش تعيينا. il faut qu'on fasse beaucoup d'efforts, beaucoup d'efforts et beaucoup de patience pour qu'on puisse apprendre à nos enfants. نرجعوا بهم لداك الشيء اللور، ما نخليوش هاد الشيء، هاد الضغوطات اللي عليهم وهاد لي كونترانت. il faut pas les laisser nous dissuader من داك الشيء اللي باغيين حنا نديرو مع وليداتنا. خصنا نتحاربوا حيت هذا عصر ما نقولش خطير ولكن صعيب بزاف. هاد لي زونفون عندهم بزاف لي كونترانت، il faut les comprendre. داكشي علاش خصنا نصاحبوهم، il faut les accompagner. الوغ باش نعرفوا كو فير، اشنو خصنا نديرو مع هاد الوليدات. برومييرمون غادي نشوف معكم، جو في فوار اون فا فوار انصامبل لي بوزوان فوندامونتو شي لونفون. لونفون il a besoin de quoi بعدا؟ il a besoin شنو هما لي بوزوان فوندامونتو شي لونفون اللي محتاجهم نعطيهم ليه؟ بعدا عاد نطلب منه شي حاجه. واش انا موفر ليه اصلا هادوك لي بوزوان ديالو؟ اشنو محتاج؟ عطيتو بعدا باش يعطيني؟ اون فيغا انصامبل. Alors, Hadi, c'est une pyramide. Il y a une pyramide de Maslow. Elle a les besoins fondamentaux de l'enfant. Les premiers besoins, les besoins qui sont sur le texte. Les premiers besoins, c'est les besoins physiologiques. C'est manger, dormir, jouer. C'est les besoins de survie. ياكل ويشرب وينعس ويلعب. ان enfant نزلنا يلعب حيت l'enfant il a besoin de jouer, il a besoin de bouger. انت دابا parfois كتحيدوا ليه البورتابل, vous lui enlevez le portable et vous lui dites va t'asseoir, ne me dérange pas, tu fais trop de bruit. non, راه حيدت ليه ان بورتابل, خليه يلعب, خليه. راه شنو غادي يهرس؟ شنو غادي يهرس لك؟ شنو est-ce que ça vaut plus que la vie de votre enfant et la personnalité de votre enfant? خليه يلعب, خليه يغوت. Il a besoin عنده un besoin d'action. L'enfant il a besoin d'agir, de jouer, de bouger. Et c'est très ça fait انا بعدا ça me fait plaisir de voir un enfant jouer. واخا تيصدعني مي هذاك الصداع تيولي زوين ملي كتعرف راه هذاك سي ان بوزوان وهذاك سي ان ديفلوبمون نورمال بور l'enfant. Deuxième partie, c'est besoin de sécurité. L'enfant, il a besoin de se sentir en sécurité.
Troisième partie, besoin d'appartenance. Il a besoin de se sentir appartenir à une famille, bien sûr à une famille équilibrée, à une famille où il n'y a pas de problème. C'est vrai que toutes les familles ont des problèmes, mais les problèmes des adultes, il faut les garder pour les adultes. Besoin d'estime de soi. خصنا نعطيوه الثقة بنفسه باش هو يحب نفسه حيت si jamais il a besoin il a l'estime de soi غادي يمشي لو sommet القمة وهي le besoin راه ما تتبانش مزيان je vais vous la lire besoin d'accomplissement محتاج يبدع اذا لونفون ملي تنعطيه ملي تنلبي ليه الرغب لي بوزوان فيزيولوجيك الاحتياجات ديالو دو سيرفي احتياجات ديال الامن والامان احتياجات ديال لابارتونونس يعني الانتماء ملي تنعطيه ثقه في نفسه راه تيبدع ما عطيتوش هادشي كله كان واحد الخلل سيا دي فاي في هاد لي بوزوان الاولين ما غيوصلش للابداع ما عمرو غادي يوصل للابداع اذا هاد لا بيراميد الله يخليكم تفكروها دائما ملي تكونوا كتعاملوا مع وليداتكم. الوغ لي بوزوان دابا غادي نطرح واحد السؤال وغنعطيكم غير ان مومون 30 سكوند فكروا فيه. لي بوزوان فيزيولوجيك سونتي ساتيسفي chez nos enfants. دابا غنقول لكم chez vos enfants, chez votre enfant. Est-ce que ces besoins physiologiques sont-ils satisfaits? فكروا عافاكم 30 سكوند. تقول لي كيل كيستيون او انا ما عاطيش لولدي ياكل ويشرب وينعس ويلعب امبوسيبل هما هادو لي بوزوان. Alors, d'après ce qu'on vit ici à l'école, d'après ce que je vois dans ma famille, bien sûr, chez mes amis, etc., je suis désolée, mais les besoins physiologiques, ils ne sont pas tous satisfaits. Je vais vous dire pourquoi. Nos enfants dorment-ils bien et tout? La plupart des enfants dorment tard à cause des téléphones et des tablettes. Et de la télévision aussi. Pour avoir une croissance normale et un parcours scolaire réussi, l'enfant doit dormir suffisamment. Alors, le sommeil, il est très important. La croissance du physique et le parcours scolaire réussi, ça veut dire حتى le mental. Un enfant اللي ما تينعش مزيان راه ما غاديش ينجح بهذاك الشيء بهذاك المستوى اللي حنا بغيناه يوصل للابداع ما غيوصلش للابداع حيت ما عطيناش لو بوزوان هو ما عندوش il n'a pas. Un enfant qui dort bien est un enfant capable de renforcer ses apprentissages sur le plan tant du langage que des habiletés motrices حتى في الكور ديالو حتى كيفاش كيحرك يديه حتى كيفاش تيجري حتى كيفاش لو كور ديالو كيتحكم فيه. Des informations apprises et des stratégies pour résoudre un problème. هذوك les stratégies ou les informations اللي كيخصو ياخذهم باش يبدا يحل مشاكل كنعطيو ان بروبليم في المات في الرياض في لو فرونسي في الحياه العاديه راه الدماغ ديالو ما غيكونش كيخدم مزيان غيقدر يخدم 50 60 70% كاع الى عطينا 70% مي هذيك 30% علاش نحرموه منها. Il est capable de mieux utiliser son raisonnement logique. Il est capable de mieux gérer ses émotions. لاحظتوا les enfants la plupart d'abord des enfants لو تيفيقوا كيبكيو. Il y a des parents تيجي تيقول لي ولدي انا غادي نقول لكم des enfants en maternelle تيقول لي il veut pas venir à l'école. ملي تيدخل هنا une fois تيبقى يلعب لي كونط علاش ملي تنبقى نسول لي بارون بنتي ولا ولدي تينعس مع 11 واش عباد الله un enfant en maternelle il dort jusqu'à 23h du soir. Alors est-ce que vous avez fait votre rôle? J'accuse personne excusez-moi mais انا تنحاول غير نحل لكم واحد لي زوريزون اللي يمكن نتوما ماشي فيهمش حتى حنا راه on fait la même chose mais on apprend ensemble. Alors un enfant qui dort bien il est capable de rester alerte pendant la journée.
حاضي معاك. استاذه كاينين دي زونفون تبارك الله عليهم في لا كلاس راه تنشوفوهم، راه سي با باسكو عندهم اون انتيليجونس بلوس كو لي زوت، لا، راه تياكل مزيان وتينعس مزيان ووالديه متبعينه مزيان. وهادو تنتكلم لكم اون كونيسونس دو كوز. ميدام ميسيو سي اون كونيسونس دو كوز. رانا تنشوفوا ان اونفون اللي تبارك الله عليه انو ساتيسفي، سي كيل est déjà هو ساتيسفي. Alors, il est capable aussi de se concentrer davantage et plus longtemps. كياخذ معك وقت كبير في التركيز. ان اونفون اللي ما كينعش مزيان، il y a des enfants ما تينعسوش مزيان، تيجي راه تيدير ان ايفور مسكين، مي راه ما كيقدرش يبقى داير معاك ان ايفور بلو لونطون. و هنا تعاود تنفكركم في الفطور، عافاكم الى لي زونفون ما كيقدرش يفطر في الصباح. هي دي زونفون ما تيقدروش يفطروا في الصباح، نفيقوهم غير شويه بكري، يجي هنا مع 8 ويجلس. احنا تندخلوا حتى ل 8h15 ولا 8h30 يجلس غير يفطر، واخا غير في لاكور يفو كي موج كيك شوز، واخا غير تمر. Alors, un enfant qui dort bien, il est capable aussi de bien se développer sur le plan physique, كيف ما قلنا. De renforcer son système immunitaire. راه حتى المناعة كيف ما عرفتوا دابا، شفتوا الأمراض اللي غاديين مهم تنعيشوها، المناعة راه مهمة. و bien sûr le sommeil هو اللي تيخلي المناعة تكبر. parmi les facteurs bien sûr ماشي غير هو، mais parmi les facteurs كاينه التغذية وكاين النعاس وكاين حتى لو ستريس اللي ما تيخليش المناعة تقوى عند لونفون. الوغ غادي تقولوا لي ايوا دابا كيفاش غنخليو هاد لي زونفون ينعسوا في الوقت؟ كومون اون فا y arriver؟ كومون encourager les enfants باش ينعسوا pour qu'ils dorment tôt alors que nous on reste éveillés jusqu'à 23h jusqu'à minuit, ça dépend des conditions de vie de chaque famille. Je vais vous donner quelques astuces, j'espère انهم يخدموا معكم وتستعملوهم. Pas de télévision dans la chambre de l'enfant. L'enfant ما خصش يكون عنده une télévision في la chambre ديالو اولا في البلاصه فين تينعس. كاين اللي ما عندوش لا شامبر ديالو لا où il dort، خصوش يكون تينعس في الصالون في ولا لو سيجور فين تتجلسوا نتوما، خصو يكون عنده ان بتي كوان ديالو فين ينعس وما فيش لا تيلي. Pas de téléphone dans la chambre de l'enfant. لونفون يقول لك انا غنلعب غير شويه وغنعس، سي انتردي. كاينين شي حوايج ما تناقشوهمش مع لي زونفون حيت سي بور لور بيان اتر. اون دوا با فيبلير، ما خصناش نضعفوا، اون دوا با فيبلير. راه شوف، راه ملي تتشوف ولدك تيبكي صافي مال انك حيدتي ليه واحد الحاجه، صافي مال كتضرك، مي فكر بانك تولي في مال هو ملي كتخلي ليه هذيك الحاجه. Préparer l'enfant à aller se coucher une demi-heure avant. Alors, si l'enfant, par exemple, c'est des grands, là, 9h30, ils dorment à 9h30. Il y a des enfants qui sont à 10h. Bon, supposons que l'enfant il va se coucher à 9h30. 9h déjà, 9h, on doit commencer à préparer l'ambiance du sommeil. Nous, on ne va pas dormir, on est des adultes, on ne va pas dormir à 9h30. Mais il faut préparer les enfants à aller se coucher. راه حرام ان واحد شاعل لا تيلي بجهد وتيقول لونفون سير تنعس. Alors je vais vous dire ce qu'on va faire. Premièrement, baisser le temps de la télévision une demi-heure avant. Une fois l'enfant تيشوف بانك نقصتي لا تيلي تيقول قربت نمشي نعس. Éteindre les lumières de la maison et non laisser que celles indispensables. Il y a des familles qui تيشعلوا الضوء كاملين ياك. تنخلي باغ اكزومبل انا خدامه في لا كويزين، باغ اكزومبل لا مامون الي à la cuisine, le papa كاين في séjour je sais pas il fait حتى هو شي حاجه، غادي نخلي غير دوك لي دو لوميير اخرين كلشي غنطفيهم. لونفون تيشوف الضوء بداو تيطفاو، il se prépare مونطالمون، تيبدا يوجد راسو انه غادي يمشي ينعس بلا ما تبقى حتى ل 9 ونص تقول ليه سير تنعس فاتو كوشي. دائما ملي quand on prépare la personne à faire une chose تجيها un peu facile على ان une fois تنجي تنقول لك va faire telle ou telle chose. اذا دائما نوجدوا وليداتنا. اولا غادي نتكلم عاود بالعربيه، سمحوا لي الا كنسن ما تنتكلمش بالعربيه. الوغ بيسي لو طون، لا بغينا وليداتنا يمشيو ينعسوا نصف ساعه قبل
تنقص شويه من لا تيليفزيون باش كنبريباريه، هو غير تيسمع لو سون بدا تينقص تيقول قربت شي الناس. تنطفيو الضوء ديال الدار كامله، يعني تنخليو غير فين حنا جالسين في لو سيجور ولا في لا كوزين ولا جو سي با. Troisièmement, baisser le temps des discussions. Les enfants اللي تيكونوا enfin les adultes حنا الكبار جالسين لا تنهضروا ولا تنضحكوا ولا on discute ولا je sais pas تنتخاصموا ولا je sais pas. Il faut baisser le temps par respect pour هذاك l'enfant qui va aller dormir. راه حتى هو تتعلموا يحترم الخصوصيه ديال الاخرين. ملي كنحترموا الخصوصيه ديالو كلشي راهي انا غادي نمشي نعس نهضروا بشويه، تعطيه واحد لو ميساج تقول ليه il faut pas déranger les autres quand ils veulent se reposer. déjà هو تعطيه واحد le savoir faire ou le savoir être. اذا جو كوا كو هاد لي زاسيوس كنتمنى انكم تكونوا انهم يكونوا يخدموا لكم مزيان وتابليكيوهم. نعاودوا نرجعوا دابا جو ريفيان فيغ لا بيراميد، وقلت غادي نرجعوا لا بيراميد. On a déjà parlé des besoins physiologiques. Les besoins physiologiques, bien sûr, il faut laisser les enfants, je vais récapituler, il faut laisser les enfants jouer. عطيوهم الوقت ديالهم الكافي باش ينعسوا. Bien sûr, manger et boire, etc. هاد الشيء راه ما يمكنش ما غتعطيوش les enfants. نمشيو les besoins de sécurité. L'enfant a besoin de se sentir en sécurité. Oui, oui, moi je protège mon enfant. Il est en sécurité chez lui. ما تنتكلموش غير على les étrangers, تنتكلموا حتى على les parents. Est-ce que l'enfant se sent en sécurité avec ses parents, avec les adultes? Il y a des enfants اللي ما تيديروش هاد la position quand ils se sentent pas en sécurité, ما تيبينوش. La plupart des enfants ما تيبينوش. Quand il est pas bien chez lui, ما تيبينش. تيبان من l'agressivité ديالو اولا انا غادي نقول لكم من بعد il devient renfermé. Ne pas critiquer. Alors un enfant qui est souvent critiqué, il n'est pas en sécurité. Alors ne pas critiquer, il faut l'accompagner. Par exemple, je vais vous donner un exemple. Un enfant اللي تيمشي par exemple تقول ليه دير هذه الحاجه وما تيديرهاش، ما غاديش تقولش ليه علاش انت دائما ما كتصنتش. لا نعيط ليه نقول لي علاش ولدي ما درتيهاش، جيمغي بيان كومبروندر. يقول لي علاش، بوتيت غير يعطيك ان ريزونمون اللي انت ما شفتيهش ما عارفوش ما شايفوش. غيقول لك ما تسمعش لك حيت بوتيت غيقول لك واحد تتغوت عليا، اولا حيت انا راه ما تنبغيش ندير هذيك القضيه، اولا جيم با فير هذيك. اون ديسكوت اي اون اكومباني. نو با جوجي، écouter. Il faut écouter كما قلت. Ne pas crier, discuter. Un enfant critiqué perd confiance en lui. ما تيبقاش عنده ثقه في النفس. احنا مشينا للاستيم دو سوا اللي تكلمت عليه. Et peut devenir ou bien agressif ou bien renfermé. Un enfant qui est fort de caractère, un enfant اللي تيكون عنده شخصيه قويه تيولي اغريسيف، تيولي عدواني. ان enfant اللي تيكون سلمي وظريف وتنقولوا هاد الوليد ظريف، هذاك الولد l'enfant qui est paisible, qui est très calme, il devient pas agressif, كيولي renfermé. ما تيبقاش يعاود لك شنو عنده وتيبقى داكشي خازنو وما تتبقاش عنده ليستيم دو سوا. وهاد ليستيم دو سوا راه هو اللي تيطلعنا للابداع. Maintenant, je vais passer à, excusez-moi, c'est le deuxième chapitre, c'est comment aider un enfant à faire ses devoirs à domicile. D'abord, pour récapituler, on a vu les besoins fondamentaux chez l'enfant. On a bien les besoins physiologiques, les besoins en sécurité, ou les besoins, l'appartenance, la famille. C'est vrai, on a on a des familles, l'enfant ou bien il vit avec son papa ou bien avec sa maman, ça veut dire que les parents sont séparés. Mais c'est pas un problème. Il faut juste savoir gérer. هو غادي يحس بانه راه باباه واخا ما تيعيش معاه راه تيبغي باباه
وخص غير لي بروبليم ديال لي زادولت يبقاو عند لي زادولت، يبقاو الفوق، ما ينزلوش لتحت، ما ينزلوش عند لي زونفون. ليسي لي زونفون ترونكيل سيل فو بلاي. ما تشكاش من ولدك على ماماك، وانت ما تشكيش من مام. هادشي ما غاديش نقول لكم اكسكوزي موا، غندخل شويه، مي حيت هادشي تنعيشوه، هادشي تنشوفوه وتنعيشوه، اي سا في مال. لونفون بارفو ما كيقدر لما يعاود تيمشي يعاود الاستاذه ديالو، تيقول لها راه ماما دارت ولا راه بابا دار ولا نعطيو لي زونفون واحد لومبيونس بوزيتيف لا في او سان دو لا فامي، حيت حنا تنحاولوا نعطيو هاد لو كليما بوزيتيف في ليكول. وجيسبر كون va y arriver parce que il y a trop de contraintes et il faut qu'on s'entraide. هادشي كله il faut qu'on s'entraide. Ou s'il y a quoi que ce soit, il y a des remarques et هذا, on est là pour s'entraider. Alors, deuxième chapitre, c'est comment aider un enfant à faire ses devoirs à domicile. D'abord, la plupart des parents, تيقولوا يا ودي ما تيبغيوش يديروا les devoirs. حنا غنشوفوا les conditions اللي l'enfant باش يدير فيها les devoirs. On va essayer باش يدير les devoirs في des conditions, في un climat عاود positif ou encourageante. Alors, pourquoi déjà? Pourquoi on donne des devoirs? Comment aider mon enfant à faire ses devoirs? Quand l'enfant doit-il faire ses devoirs et où doit-il faire ses devoirs? Pourquoi les devoirs à domicile? Un devoir à domicile apprend, excusez-moi, بالنسبة لي devoirs سمحوا لي الناس العربية صغيت تنسى. إذا بالنسبة لي devoirs غادي نشوفوا هاد الدوزيام لا بارتي الثانية، غادي نشوفوا الناس غادي نشوفوا كيفاش غادي تعاونوا وليداتكم باش يديروا الواجبات المنزلية. إذا علاش كنعطيو ان devoir؟ المدرسة تعطي ان devoir. كيفاش ندير ان devoir؟ نعاون، ماشي نعاونين، نصاحب ولدي ولا بنتي باش يدير لي دوفوار. امتى غادي ندير لي دوفوار وفين غيدير لي دوفوار؟ اذا بوركو لي دوفوار دوميسيل؟ علاش لي دوفوار دوميسيل؟ لماذا؟ ان دوفوار ا دوميسيل ابرون ا ليليف دو ترافايي سول اي داكيرير اون اوتونومي دو ترافاي. حنا تنعطيو الواجبات المنزليه باش كنعاونوا لونفون انه يجلس بوحدو، يكون اوتونوم، ويشد الستيلو ديالو ويشد الكتيب ديالو ويخدم. هذه سي ديجا تيحس براسو اوتونوم، هذه خصو يفهمها لونفون. ملي تيجي عندك ان enfant quand il vient vous voir il vous dit بابا ولا ماما ولا ما تنعرفش، ما عرفتش تقول ليه استاذ عطاتك ان devoir tu dois être capable de le faire. خاصك تكون قادر انك ديرو. ما تنتكلمش على لي زونفون دي سي بي. لي زونفون دي سي بي تنعطيوهم ان كود مان، il faut les accompagner، ولكن تنشرحوا لهم راه غير تكبر شويه ولدي راه ما نبقاش ندير معاك، غتكبر شويه بنتي ما نبقاش ندير معاك لي دوفوار. عطيه بانه واحد النهار ما غتبقاش جالس معاه. راه كاين دي زونفون حتى لا سيزيام اني وباقي ماما ولا بابا تيجلس معاه، ولا ما دارش معاه لي دوفوار والله ما تيديرهم. علاش؟ ها حنا لوطونومي ما عطيناهاش ليه. اذا لوطونومي سا ساكيير مع الوقت. كومون ايدي ان انفون ا فير سي دوفوار؟ كيفاش غادي نعاون هاد لونفون باش يدير لي دوفوار ديالو؟ L'enfant doit travailler seul. كما قلت s'il ne comprend pas un exercice il faut lui expliquer juste la consigne. لما فهمش قال لك بابا ولا ماما ما عرفتش هاد ليكزارسيس، واخ اشنو ما فهمتيش؟ السؤال، ها السؤال، نقرا لك السؤال، فهمتي دابا السؤال؟ ها كيفاش تقرا السؤال، ها كيفاش نشرح ليه. حتى حيت حنا من ابارتيغ دو لا تروازيام اني تنبداو نشرحوا لي زونفون كيفاش يقرا السؤال، il souligne لي مو كلي شنو طالبين منه، ومن بعد حيت باش حنا تنخليوه يولي تيعرف يقرا بوحدو السؤال، ما تنهضرش معاه ابارتيغ دو لا كاتريام اني. اذا بداو معاهم تتقرا السؤال، تيقول لي شنو تتقول لي شنو طلبوا منك، تيقول لك ما فهمتش، يقول لي وقرا ها انت، عطاك غوكوبي وعطاك غولي باغ اكزومبل، شتي هادو هما لي دو مو كلي، سطر عليهم كنعاونو باش يبدا يخدم بوحدو. اكسبتي ليغور. ان انفون الا دار ليغور ما كاين حتى مشكل، ما تقولش لي وانت اختي كدير في القسم وانت ما كتنتبهش وانت ما كتفهمش وانت هادي كريتيك. il faut éviter les critiques et établir un lien de confiance. ما فهمش قول لي ولدي علاش ما فهمتيش، واش ما كنتيش منتبه ولا الاستاذه ما دير انت بحال ما كتفهمش، خليه هو يعطيك لو ريزونمون ديالو. يقدر يكذب عليك وانت عارفو كيكذب وما غتقولش ليه راك كتكذب. غادي مره بمره غادي تبدا تحاول تشوف واش هو دائما تيجي ما فاهمش. الوغ لا يفو كونتاكتي لا ديريكسيون
سوا غير ما فهمش واحد النهار واحد الدرس، راه بوتيتر مشى غير ما فيه ما يخدم داك النهار، كان طالع عليه الدم ولا شاف شي مشكل ولا غوت عليه صاحبه ولا صاحبه تخاصم معاه. راكم عارفين هاد تيكون شارد ما انتبهش وما يعني ما كانش كونسونطري، ما كانش مركز في القسم. اذا accepter l'erreur et établir un lien de confiance, on est là pour l'aider pas pour le juger. هنا لونفون ملي تيدير واحد ليغور ما نصححهاش ليه عفاكم، باسكو لا ميتريس خصها تشوف بان لونفون ا كومي ليغور. نقدر نخليها، اللي بغيت نصححها لي نصححها لي ابار، مي نخلي ليغور ديالو باش تعرفوا راه ما فاهمش. حيت لونفون ملي تيجيش خدام مزيان لو دوفوار تيقول تيا وهاد الوليد راه ما تيفهم، ماشي ما تيفهمش. الوغ كو الا جا داير لي زيغور ديالو تيقول غادي تقول ولا غادي يقول تلميذ باغ اكزومبل سامي راه ما تيفهمش عندي، جو سي با، خصني نرد ليه البال هاد المره، خصني نبدا نشوف واش كينتبه معايا ولا ما كينتبهش، خصني نشوف واش لا ميثود ديالي افيكاس ولا ماشي افيكاس. حتى الاستاذه il commence à se remettre en question. الاستاذه تتبدا تراجع نفسها وتتقول هاد التلميذ ولا ثلاثه ولا اربعه ولا شافت ان لا بلوبار دي زونفون جابوا ليكزارسيس خطا، فتقول تيان جي دو مال فير ما لوسون. حنا راه كلنا تنخطئوا، كلنا حنا كنجتهدوا. راه الاستاذه ملي كدير درس هذا العام راه العام الاخر تجتهد فيه والعام الاخر والعام اكسيتيرا. وحنا سي لو ميغوار ديالنا، المرآة ديالنا هو التلميذ، واش فهم او لا ما فهمش. Alors quand l'enfant peut-il faire ses devoirs? Quand? Imta, l'enfant sait dire les devoirs. Laissez le choix à l'enfant de faire ses devoirs après ou avant de prendre son goûter. Plus on lui donne le choix, plus il sera prêt à travailler. Alors l'enfant, une fois تقول ليه لا ماما ولا لو بابا سير دير لي دوفوار ديالك عاد جي تاكل، او لا غادي دير الكوتي وغادي تمشي، لا غادي يجلس نتنفس شويه وارتاح، نضحك معاه نقول ليه شنو درتو اليوم، شنو عجبك شنو ما عجبكش، وما يحسش براسو انني كنسولو وكنسجل باش نحكم عليه واحد النهار. لا، غير انا غنقول ليه راه اليوم في الخدمه راه عرفتي يا ولدي عييت ولا مشيت ما نعساش مزيان ولا راه الباترون ديالي ما عرفتش مالو معايا اليوم. نعطيه ندير معاه ان ليان دو كومبليسيتي. من بعد تنقول ليه يلاه دابا شنو بغيتي، واش غادي تدير الكوتي ودير لي دوفوار او لا دير لي دوفوار ديالك تهنى منهم. نعطيه لو شوا، حيت ملي كيحس لونفون، حنا كلنا ملي تنحسوا بان عندنا لو شوا باش نديروا واحد الحاجه تنديروها وحنا فرحانين اونتر بارونتيز. ان اونفون ما تيبغيش يخدم في الدار، سي نورمال، حتى واحد ما تيبغي يخدم في الدار. مي هذا سي ان طرافاي دو بلوس اللي خاص لونفون يديرو باش يتعلم كيما قلنا لوتونومي. il le faut. اذا نعطيوهم لو شوا، خليهم هما يشوازيسي. ولكن ملي كتعطي لو شوا راه بارفوا يقول لك انا غادي ناخذ بوتي ونلعب شويه ماما ولا بابا ومن بعد نمشي ندير لي دوفوار، وغيبقى يلعب حتى ل 8 وما غيديرهمش. هنا لا، غادي يلعب، غادي تقول لي واخا غادي تلعب شحال حتى الخمسة ونص، واخا خمسة ونص انا خمسة ونص غادي نفكرك. وفكروا، ما تسناش ان اونفون هو يتفكر، راه فوزيت نتوما لي زادولت ماشي هما اللي ادولت، راه هما غير اطفال، حنا باقيين هما تيتربوا باقيين ما خداوش التربيه كامله. Après 18 heures, mais cette faute 18 heures, l'enfant est fatigué. Cette faute 6, l'enfant est fatigué et aura du mal à s'appliquer. Alors non, il y a des parents qui rentrent très tard. Il y a des parents qui rentrent à 19 heures, il y a des parents qui rentrent à 20 heures, il y a des parents qui يدخل حتى ل 10. تيقول لك دخلت مع 10 ولقيت ولدي ما دايرش لي دوفوار وجلست درتهم معاه حتى الميني. راه ماشي معقول. كون علمنا ولادنا يكونوا اوتونوم غندخل غنلقاه دار لي دوفوار، حيت هادشي كيتعلم وكيبغي شويه الصبر، ماشي غنعلمو بالضحك وباللعب، لا راه غنعلمو وانا كاينه خدمه مورا هادشي. لوطونومي راه موراها خدمه، وليستيم دو سوا راه موراها خدمه كبيره. يعني راه عندنا الخدمه، حنا لي زادولت راه عندنا الخدمه مع ولادنا. ان اونفون اللي تيجي نعلمو، ان اونفون اللي ما عارفش باغ اكزومبل، دابا انا ولدي في الرابع مثلا، جي ان اونفون اون كاتريام اني اي كي سي با ترافايي تو سول parce que ma علمتوش, je lui ai pas appris. Qu'est-ce que je vais faire? Je vais faire un planning avec lui. غنقول له هاد لو مو هذا غادي نجي غادي نخدم معاك، غنوريك غنشرح لك غير لا كونسين. عندي 20 جور ولا 15 جور، وفي هذيك ال 15 جور تنعلمو كيفاش يخدم بوحدو. غنقول لي ديسي 15 جور غتولي تخدم بوحدك، وماشي مشكل الا ما جابش مزيان.
حيت المهم عندي ديك الساعه ماشي هو يجيب مزيان في الكونترول، لا، المهم عندي هو لوتونومي. يقدر يجيب ما يجيبش مزيان في الكونترول الاول الكونترول الثاني، مي انا تنشوف ا لون تيرم، تنشوف ولدي غيولي اوتونوم في حياته كلها، في الباركور سكولير كله غيولي مزيان. اذا نقدر نضحي انا بواحد لو كونترول حيت خليت ولدي يخدم بوحدو. راه بحال كتلوحو في لا بيسين ولا البحر وتتخليه تيحاول يطلع الى سي. مي كنعاونو مره تنعاونو نوريه كيفاش يفو لي ابروندر، لا دير هكا، ما ديرش راسك هكا، دير لي بحال هكا ايتترا ايتترا، بحال تنعاونو انه يبقى فوق الماء. سي لا ميم شوز. اذا تنعطيه واحد لو ديلي، تنعطيه ان اوبجيكتيف، عرفتي يا ولدي غتولي تخدم بوحدك ما تبقاش تحتاجني. لان هاد لي بارون اللي يدخلوا معطلين، حاولوا واستغلوا هاد العطله هادي. الا كان عندكم ولا ان كونجي ديالكم، راه تقدر تاخذ ان كونجي غير كو بور سا، تاخذ ان كونجي دو 3 jours à 4 jours rien que pour apprendre à votre enfant de bien travailler tout seul et en autonomie. اذا كيف ما قلت لكم ابري 18 من بعد 6 لونفون راه تيعيا، وملي تتبداو تخدموا معاه راه ما تيبقاش تيركز. يا دي بارون تيقولوا لي ولدي ما تيبغيش يخدم ولا تيبدا يبكي اولا ما تيفهمش. ملي تنسولو مع بديتي معاه كيقول لي 8 صافي. لوغ بيولوجيك راه حنا دابا ملي كنبداو نصوبوا لومبلو دو طون حنا في المدرسه مثلا، راه تنشوفوا المات امتى غنعطيوه ليه. المات خاصو يكون في واحد حيت كيبغي لا كونسونطراسيون، خاصنا نعطيوه ليه في واحد الفتره اللي كيكون فايق. يعني ماشي غنخلي حتى ل 11 ربع وغنخدم معاه المات، نو 11 ربع بدا كيعيا. كنحاولوا نعطيو 11 ربع ولا 3 وربع 3، تنبداو نعطيو غير لي شوز اللي ما كتحتاجش التركيز بزاف، تنخدموا بها بحال هكا خصكم ديروا نتوما. اذا ان انفون من بعد 18 غير فهموه، الا ما كانش كيركز معكم مزيان وما كانش كيخدم مزيان راه عيا. سي با كي نو فو با، سي كي لي فاتيغ. الوغ او فين غنديروا هاد لي دوفوار؟ كاين لا مامون اللي تتجلس ولا لو بابا داير لا تيلي واللونفون جالس حداه، تيقول لي دير لي دوفوار انا معاك، هو تيتفرج. نو نو، لي دوفوار خصهم حتى هما دي كونديسيون، خص تعطي excusez-moi خاصك تعطي l'enfant un climat propice باش يدير لي دوفوار ديالو. on va voir comment bien aménager un coin spécial devoir. s'il a une chambre il vaut mieux، elle عنده une chambre مزيان. alors l'enfant ملي يدير لي دوفوار ديروا لي واحد البليصه ديال لي دوفوار. كاين اللي كيكون عنده لا شامبر، كاين اللي ما عندوش لا شامبر ديالو، عنده لا شامبر ديالو مزيان. بيان سور ما تخليوش حداه بورطابل ولا طابليت ولا كلشي كيتحيد، خليه يدير لي دوفوار ديالو. سينو لاميناجي لوان دو لا تيليفزيون، تندير لي واحد البلاصه بعيده على لا تيليفزيون ولا لي بغوي اللي كيكونوا كيستيموليو لاتونسيون. كاين شي يجي حداه ولا كاين بابا وماما تيهضروا في ان سوجي وهو جالس حداه تيدير لي دوفوار، راه ما غاديش يركز. عطيه واحد البلاصه اللي ما فيهاش لو بغوي، راه غير ما عنده اون دوميور ولا هذا كيدير لي دوفوار ديالو تيجي يجلس معاكم. Alors, pour les devoirs, si votre enfant écrit mal ses devoirs sur son cahier de texte, il a qu'un tilmid عنده كتبه ما تنفهمهاش une écriture illisible, ou كاينين des enfants qui le font exprès. كاين تلاميذ اللي تيديروها بالعاني، ils ne ramènent pas leur cahier de texte معاهم، حتى تيبغيو يخرج تيديروا في الكازيو تيخرج غير باش ما يديرش لي devoirs. on a eu هاد لي كا هادو عندنا بزاف. اذا راه عندكم لو سيت، vous avez le site de la farandole www.lafarandole.ma، تدخلوا تتشوف لو دوفوار ديالو وتتخدموا معاه، تعطيه يخدم فو لاكومباني. هنا عفاكم je vous demande une chose، il faut signer le cahier de texte باسكو الاستاذ ولا الاستاذه ما تعرفكمش واش شفتوا لي دوفوار ولا ما شفتوهمش. باغ اكزومبل في لا ليكتور ما كنعرفوش لونفون واش قرا ولا ما قرا. اونفان الاستاذه كتعرفوا راه ما قراش باسكو فا مال ليغ، تعرفوا واش قرا وكيقول لا جي لو وما تلقاوش لا سينياتور، كيقول لا بابا ولا ماما راه شافوا ولكن ils n'ont pas signé. ils vont mieux signer. او عندكم دي رومارك يفو ليكريغ الاستاذه في لو كايي دو تكست ديالها. اذا عاود نركز على لا ليكتور. عفاكم عطيو لونفون، قول له يمشي قدام لو ميغوار ويقرا بواحد الطريقه زوينه بالالقاء وهذا، ولا عطيه التليفون ديالو قول لي راه يجلس حداك ويقرا وتيسمع، ومن بعد كيسمع راسو وتيشوف لي زيرور اللي دار.
Alors, on donne à l'enfant le téléphone et il enregistre ce qu'il a lu. وتتشوف قول له ولدي يلا قرا وشوف شنو هما est-ce que tu as commis des erreurs, est-ce que tu les as pas, est-ce que tu es satisfait de ta lecture. عطيو هاد la lecture c'est un art. Lire et raconter c'est un art. Il faut donner de l'importance. حيت الى لي زونفون كلهم قراو مزيان حتى في القسم تتسهلوا العمليه القراءه على الاستاذ. تيقدروا يقرا غير ستار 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 كل واحد وتيبداو في ليتود دو تكست. وليتود دو تكست سي تري امبورطون. تنشوفوا سكو لوتور ا فولي دير اكسبليسيتمون امبليسيتمون. وهذاك ليتود دو تكست سي تري امبورطون. اذا لا قراو لي زونفون في الدار تيسهلوا علينا العمليه. اون بو انريشير لا سيونس دو لا ليكتور انكور ميو. On va passer au troisième chapitre. C'est comment accompagner efficacement nos enfants pendant les évaluations. Quand je dis les évaluations, il y a les contrôles et les examens scolaires. Alors, d'après les directives, الشطر الثالث وهو كيفاش غادي نصاحب الطفل ديالي باش يبريباري باش يوجد لو كونترول المراقبه المستمره ديالو والامتحان ديال الدوره. Alors, d'après les directives ministérielles de l'année scolaire 2021-2022, nos élèves passeront 2 contrôles et un examen. قبل كان عندنا غير جوج المراقبات المستمرات في الدوره. الان ولا عندنا maintenant on a 2 contrôles, عندنا جوج مراقبات et un examen normalisé dans chaque semestre. Le planning de ces évaluations est comme suit. انا عطيتكم دابا هاد لي دات. دايوغ هاد الاجتماع ديالنا هاد اللقاء ديالنا راه سورا انغوجيستري وغادي نديروه في الفيسبوك باش اللي ما شافش واحد النقطه ولا هذا بحال هاد لي كونترول هاد لي دات هادو il vaut mieux les enregistrer. Premier semestre premier contrôle du 22. هادو دابا حنا شنو كنا تنديرو قبل هاد لي دات هادو nous sont imposés مفروضين علينا. شحال هادي كنا تنديرو اون سيمين اسبوع تنديرو فيه اون سيمين عربيه واون سيمين فرنسيه. اسبوع في العربيه واسبوع فرنسيه. cette année on est obligé de faire le contrôle une semaine pour le français, pour l'arabe et pour l'anglais. اذا هذا هو le planning. Alors comment aider mon enfant à bien se préparer aux évaluations. اول حاجه première des choses. اذا كيفاش غادي نعاون الابن ديالي ولا هذا باش توجد لي زيفالياسيون ديالها. اولا consulter le planning des contrôles. تنعطيكم un planning une semaine avant. On vous donne le planning et consulter le planning des contrôles que les enseignants et enseignantes remettent à l'élève une semaine avant la date des évaluations. تنعطيكم واحد le planning تنعطيه لكم اسبوع قبل باش يلاه حتى توجدوا مع les enfants. Le contrôle, bien sûr, je vais vous expliquer après. 2, une semaine de révision et de remédiation en classe est automatiquement programmée avant la semaine des contrôles. حنا à chaque fois تنديروا واحد المراقبه نبغوا نديروا واحد المراقبه مستمره او لا امتحان الدوره. تنديروا واحد لا سيمين دو ريميدياسيون. une semaine de remédiation يعني الاستاذه في القسم تدير واحد الاسبوع ديال المراجعه تتراجع كل شيء. يعني نتوما ملي غتبداو تصاحبوا الابناء ديالكم في هذا ما تكثروش عليهم بزاف. راهم داروا sauf les enfants en difficulté, les enfants اللي عندهم مشاكل, les enfants dyslexiques, les enfants اللي كيكون عنده un problème de concentration ولا هذا qui est perturbé au niveau de la concentration. هنا كتقدروا تخدموا معاهم اكثر. Mais ce que je vous propose, en ce qui concerne les matières à apprendre, par exemple le Coran, l'histoire géo, la poésie, etc., inciter et encourager les enfants à les apprendre au jour le jour. Ne pas attendre la période des examens pour commencer. بالنسبة للقرآن وبالنسبة للمواد الحفظ كاملة, une fois تيدار الدرس حاولوا تبداو تحفظوا وليداتكم. هو راه كيمشي عند الاستاذه شي اون فوا غيمشي يحفظ واحد الدرس غيمشي عندك يقول له استاذه راه حفظت هذا الدرس, راه تعرضوا وغتعطيه النقطه. كيتهنى من مواد الحفظ. المواد الحفظ تنقدر نحيدوا عليهم بشويه بشويه. حنا اوني توفير في هذه المساله هذه. اللي حفظ شي حاجه يجي يعرضها على الاستاذه ديالو وتعطيه النقطه ديالو
ها هو حيد عليه بوابه الحفظ، واخا باقي ما كايناش المراقبه المستمره ماشي مشكل. حنا مع اللي كيجتهد واللي كيدير دي زيفور بواحد العقلانيه، حيت باش تخلي حتى لا ديرنيير سيمين عاد كتبدا تحفظ في القران عرفتي والتاريخ والجغرافيا. تيجيو عندي دي بارون تيقول لي واه البارح عرفتي الويكاند ما خرجناش بقينا تنحفظوا. تنقول ليه مي لو بروغرام راه تعطى اون سيمين، صافي اون سيمين باش لو بروغرام تعطى. اذا ما كانش ليك تخلي حتى الويكاند عاد تخدم مع ولدك او لا بنتك. Quatrièmement, pour les enfants en difficulté scolaire, nos enseignants et enseignantes adoptent la pédagogie différenciée. حنا اصلا في اللي عندنا un bilan médical ديال لونفون. كاينين دي زونفون اللي عندهم ان بيلون، كاين لي زونفون اللي الله نطلب منهم لو بيلون باسكو الاستاذات والاساتذه شافوا بان يا كيك شوز كي فابا باللي تيجيب لنا ان بيلون. حنا اصلا تنبداو نتعاملوا معاه بطريقه ديفيرونسي، بطريقه مختلفه في القسم. تنعطيوه بلوس داتونسيون، تنجلسوه القدام والسيده تشرح لي اون بارتيكولي. سي فري كو سي تري ديفيسيل ا فير مي il faut savoir gérer la classe. هذا هما راه عارفين الاستاذات الاساتذه راه درنا دي فورماسيون في هذا المجال هذا. تنبداو نخدموا معاه ديفيرامون. وحتى في لي زيكزامان راه ما تنعطيوش، كاين اللي ما تنعطيوش ان اكزامان ولا ان كونترول بحالو بحال الاخرين. Par exemple, les enfants en difficulté ont des troubles d'apprentissage, par exemple, ont la dyslexie. تنعطيه غير غولي. Par exemple, في الحفظ ما تنعطيهش يحفظ كل شيء. مثلا عنده بويزي فيها 3 ستروف، تنعطيه غير ستروف الاولى تيحفظها وتنعطيه النقطه ديالو بحال حفظ كل شيء. هادو سي دي ديريكتيف اللي اصلا حنا كنا تنخدموا بهم، اللي يلاه هاد العام بداو يخدموا بهم الوزاره وتامبوزاو على المدارس كامله. اذا غير هذه نصيحه دو بلوس، الا كان عندكم صديق ولا صديقه ولده ديسلكسيك ولا عنده ان تروبل دابرونتيساج، قول له يمشي للمدرسه ويتكلم معاهم باش يديروا ليه لا بيداغوجي ديفيرونسي. سي تري امبورطون وتنصحوا بها حتى لي زورتوفونيست ولي سبيسياليست. اذا ملي تيكون عندك ان اونفون بيان سور هاد لي زونفون اللي تنخدموا معاهم بهذه الطريقه راه تنعلموا والديهم، راه تنعيطوا لهم تنقول لهم ولدك راه الا جاب ولا بنتك الا جاب 8 راه ما جابش 8 راه حيت بحال 8 اللي جاب واحد عادي، لا راه جابها راه حيت تنخدموا معاه ديفيرامون، تنعطيوه ان كونترول ديفيرامون حيت هو خصو يعرف. باغ اكزومبل عنده دي 8 غادي يمشي لمدرسه اخرى غادي يعطيو ان كونترول بحالو بحال الاخرين غادي يجيب 4. يجي يقول لي وانت ولدي كتعطيه 8 وهو مشى دار التيست خدا. يعني l'enfant il doit être pardon les parents ils doivent être avisés que leur enfant on fait avec lui, on a adopté avec lui une pédagogie différenciée. Cinquièmement, pour les élèves du CP. Alors on a le CP, c'est à part. Il faut insister en lecture sur la rubrique je déchiffre en premier semestre. D'abord premier semestre مثلا في هذه المراقبه هذه غنعطيوك باغ اكزومبل خصو يكون تيقرا هذه ما حنا غنعطيوكم لي باج اللي غادي يقراوهم، حيت من بارفوا لي بارون تيمشي تيبدا معاه من الاول حتى الاخر. الوغ كو من الاول حتى الاخر كاينين دو بوتي تيكست، وهذيك لي بوتي تيكست راه تنخدموا مع لي زونفون غير لا كومبريونسيون فيهم، ما تنخدموش معاهم لو ديشيفراج. يعني il ne déchiffre pas le mot. Parce que c'est quoi lire? Lire, c'est quoi? C'est déchiffrer et comprendre. Alors, donc les grands textes, ou là, les textes qui confirment 3, ils sont grands pour les CP, 3 à 4 phrases. Donc, on ne معاهم la lecture. يعني les syllabes ou les lettres. تنقراو le texte, كيبداو يفهموا, ils commencent à mémoriser certains mots, etc. Mais, ce que je conseille aux parents, d'ailleurs, كتبنا لكم في le planning, مثلا هنا في العربيه كتمشيو غير لهاد اقرا الاخرى، هي اللي كتخدموا بالمراقبه المستمره، هي اللي كتخدموا مع لي زونفون ديالكم. في كل درس في كل حرف كتمشيو لهاد اقرا كتشوف دا مع الفتحه دا مع الزمادو خصو يقرا لك هادو. اي بور en ce qui concerne le français c'est la même chose. Je déchiffre je déchiffre الاخرى que j'ai entouré هي اللي غادي تخدموا مع لي زونفون. M avec ama, M avec homo, etc. وهذوك لي مو خصو يبدا بلوز او موان كيميموريزي ام اما ام اما ار اي غي ما غي ام ا. دابا في لو سي بي خصكم تخدموا معاهم هادشي في المراقبه المستمره غير هادشي.
الوغ ما تمشيوش تبدا معاه لو ليفر ما الاول حتى فين وصلنا دابا. اي بور لي زوتر نيفو بيان سور الله يخليكم في هذا الاسبوع هذا، ودائما في الاسبوع ديال البريباراسيون ديال المراقبه المستمره ولا امتحان الدوره، il faut insister surtout sur la conjugaison. كيف ما قلت لكم لي ريفيزيون راه تيداروا في القسم، انسيستيو على لا كونجوغيزون. لونفو يكون حافظ لا كونجوغيزون ديالو، لو فوكابولير تيماتيك ولا طابل دو ملتيبليكاسيون. حنا كنطلبوا منكم سورتو الحفظ. لا كونجوغيزون الا حفظ لا كونجوغيزون راه هنانه 80% في الفرنسيه. ولو فوكابولير تيماتيك، علاش لو فوكابولير تيماتيك؟ انا غادي نوريكم شنو هو لو فوكابولير تيماتيك. الو لو فوكابولير تيماتيك سي دي مو très recherché les enfants خصهم يستعملوهم هذاك لو موا، تيستعملوهم في لا برودكسيون ديكري، تيستعملوهم اللي ريوتيليز حتى في دي سيتوياسيون دوني اون كلاس. وهذا الشيء علاش حنا هذا لو ليفر هذا كوكفي تنخدموا به، باسكو فيه هذا لو فوكابولير هو تيتفرد بهذا الي اونيك، باسكو تيخدم بهذا لو فوكابولير تيماتيك. انا جو في مونطري سكو سي. الوغ هذا لو فوكابولير تيماتيك خصهم يحفظوه. كاين الاستاذات تسوليني على ديمو خصهم يتحفظوا باش لونفون كيحفظهم كيبدا غيوتيليزيهم لا في لا برودكسيون ديكري ولا في وحتى نتوما تقدر تاخذ هذاك لو فوكابولير تيماتيك وتبدا تخدم معاه في الدار. باغ اكزومبل كتقول لي شي حاجه وكتدخل فيها واحد لو مو، باش لونفون بلوس il utilise هذاك لو فوكابولير بلوس يترسخ عنده، بلوس تيولي عنده في لا لونغ. هذه هي جو كوني لي مو، هذه هي لا باج. هاد لي مو هادو باغ اكزومبل comment la personnage parle: s'écrier, marmonner, murmurer, bégayer, pleurnicher, bafouiller, s'esclaffer, grommeler, s'enthousiasmer, gémir. Pourquoi la personne parle? Questionner, interroger, demander, se renseigner, ironiser, se moquer, expliquer, prétendre, mentir, commenter. Hado, c'est des mots. Ça me fait plaisir de voir un enfant, il les réutilise la langue, ou sa langue, il commence à être de plus en plus riche et de plus en plus élégante. Alors, n'oublions pas que le triangle de l'apprentissage de nos enfants comprend 3 protagonistes: enfant, école, parents. Enfant, école, parents, ça veut dire réussite. Et pour une communication efficace et réactive, nous avons mis à votre disposition le site de l'école www.ma, la forme de www.ma, et le cahier de texte et des rendez-vous. Bien sûr, si vous sentez que vous avez besoin de parler aux enseignants, il faut juste contacter Madame Asma qui est à l'accueil ou prendre rendez-vous. On a programmé pas mal de rendez-vous في هذا الموضوع هذا، والحمد لله هو من خدينا بزاف لي غومارك، هو من خدينا بزاف المعاناه اللي كيعانيو لي بارون حتى الاساتذه حتى هما. N'hésitez pas à nous contacter, on est toujours à votre disposition. Et merci pour votre présence.